والآن مشاهدينا الكرام ننتقل لمتابعة وقائع المؤتمر الصحفي للرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون وقائد الجيش الليبي المشير خليفة حفتر ورئيس المجلس الرئاسي الليبي فايز السراج من باريس. التوافقية فيها كما يرمي إلى مواصلة الحوار المستفيض والشامل بين الأطراف الليبية، ويتيح هذا الحوار لجميع الجهات الفاعلة ذات النوايا الحسنة فرصة المشاركة فيه. وفي هذا الإطار اعتمد الطرفان الليبيان المشاركان البيان التالي ذكره: اجتمعنا نحن فائز السراج رئيس المجلس الرئاسي الليبي وخليفة حفتر قائد الجيش الوطني الليبي في مدينة لاسيل سان كلو في 25 من تموز يوليو 2017 بناء على دعوة رئيس الجمهورية الفرنسية السيد إيمانويل ماكرون، وبحضور الممثل الخاص للأمين العام للأمم المتحدة في ليبيا السيد غسان سلامي بغية المضي قدما في عملية المصالحة الوطنية. واتفقنا على ما يلي: أولا، إن حل الأزمة الليبية لا يمكن أن يكون إلا حلا سياسيا يمر عبر مصالحة وطنية تجمع بين الليبيين كافة بمن فيهم الجهات الفاعلة المؤسساتية والأمنية والعسكرية في الدولة التي تبدي استعدادها للمشاركة في هذه المصالحة مشاركة سلمية، وعبر العودة الآمنة للنازحين والمهجرين واعتماد إجراءات العدالة الانتقالية وجبر الضرر والعفو العام وتطبيق المادة 34 بخصوص الترتيبات الأمنية من الاتفاق السياسي الليبي. ثانيا، نلتزم بوقف إطلاق النار وبتفادي اللجوء إلى القوة المسلحة في جميع المسائل الخارجة عن نطاق مكافحة الإرهاب وفقا للاتفاق السياسي الليبي والمعاهدات الدولية وحماية الأراضي الليبية وسيادة البلاد، وندين بشدة كل ما يهدد استقرار ليبيا. ثالثا، تعهدنا في السعي إلى بناء دولة مدنية ديمقراطية وذات سيادة تحترم سيادة القانون وتضمن فصل السلطات والتداول السلمي للسلطة واحترام حقوق الإنسان، وتتمتع بمؤسسات وطنية موحدة ولا سيما المصرف المركزي والمؤسسة الوطنية للنفط والمؤسسة الليبية للاستثمار، مما يضمن أمن المواطنين ووحدة الأراضي وسيادة الدولة، فضلا عن حسن إدارة الموارد الطبيعية والمالية حفاظا على مصالح جميع الليبيين. رابعا، أعربنا عن تصميمنا على تفعيل الاتفاق السياسي المؤرخ في 17 من كانون 2 ديسمبر 2015 وعلى مواصلة الحوار السياسي استكمالا للقاء أبو ظبي الذي عقد في 3 من أيار مايو 2017، وذلك بدعم من العمل غير المنحاز للممثل الخاص للأمين العام للأمم المتحدة. خامسا، سنبذل كل الجهود الممكنة لمواكبة مشاورات الممثل الخاص للأمين العام للأمم المتحدة وأعماله التي من شأنها أن تكون محور الحوار السياسي الشامل الذي يضمن مشاركة كل من مجلس النواب ومجلس الدولة بصورة كاملة. سادسا، سنواصل الحوار في أعقاب لقاء لاسيل سان كلو في إطار احترام هذا البيان، ونلتزم بتوفير ظروف المواتية لأنشطة مجلس النواب ومجلس الدولة والمفوضية الوطنية العليا للانتخابات بغية التحضير للانتخابات المقبلة. سابعا، سنبذل قصارى جهدنا لإدماج المقاتلين الراغبين في الانضمام إلى القوات النظامية، وندعو إلى نزع السلاح وتسريح المقاتلين الآخرين وإعادة إدماجهم في الحياة المدنية. سيتألف الجيش الليبي من القوات المسلحة النظامية التي تضمن الدفاع عن ليبيا في إطار احترام المادة 33 من الاتفاق السياسي الليبي. ثامنا، قررنا العمل على إعداد خارطة طريق للأمن والدفاع عن الأراضي الليبية بهدف التصدي للتهديدات وللإتجار بجميع أوجهه، وسنعمل على انضمام جميع القوات الأمنية والعسكرية الليبية الحاضرة إلى هذه الخطة في إطار توحيد المؤسسة العسكرية والأمنية من أجل التنسيق في مكافحة الإرهاب وضبط تدفق المهاجرين الذين يعبرون الأراضي الليبية، وإرساء الأمن على الحدود وضبطها، ومكافحة الشبكات الإجرامية المنظمة التي تجعل من ليبيا أداة لتحقيق مآربها وتعبث باستقرار منطقة وسط البحر الأبيض المتوسط. تاسعا، نتعهد رسميا بالعمل على تنظيم انتخابات رئاسية وتشريعية في أقرب وقت ممكن اعتبارا من تاريخ صدور هذا البيان بالتنسيق مع المؤسسات المعنية وبدعم وإشراف الأمم المتحدة. عاشرا، نطلب من مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة دعم المسار الذي ينتهجه هذا البيان، ومن الممثل الخاص للأمين العام للأمم المتحدة القيام بالمشاورات اللازمة بين مختلف الأطراف الليبية.
Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre, Maréchal, Monsieur le ministre, Monsieur le représentant spécial des Nations Unies. قائد الجيش الوطني السيد خليفة حفتر اللذان اعتمدا اليوم هذا الإعلان المشترك الذي قرئ وتلي عليكم للتو، والذي يحدد خارطة الطريق ويحدد هذا الطريق من أجل المصالحة الوطنية بدعم للممثل الخاص الجديد السيد غسان سلامي. وهنا أنا أشكره على حضوره معنا هذا اللقاء. إنني أؤمن بعمق بأن الحرب الأهلية يمكن الخروج منها، وإنه يمكن أن ينتصر السلام من خلال الحوار، وهذا ما أريد أن أشكركما عليه اليوم. هذا ما قمنا به اليوم من أجل وصالح الشعب الليبي ومن أجل الاستقرار في المنطقة ومن أجل نجاح مكافحة الإرهاب. 17 من ديسمبر عام 2015 تم التوقيع على اتفاق تاريخي في أسخرات برعاية الأمم المتحدة، ولكن كانت هناك عراقيل رغم الجهود التي بذلت من جميع الأصدقاء وشركاء ليبيا. هذا أدى إلى زيادة آلام وعذابات الشعب الليبي، وكان هناك هجمات أيضا لداعش في ليبيا وضد تونس، مع خطر أن تصبح ليبيا ملاذا للمنظمات الإرهابية. وأنا أأمل بأن تصبح هذه الانقسامات وهذه البغضاء شيئا من الماضي. تم تحقيق نجاحات تحت سلطتكما ضد الإرهاب في بنغازي بفضل الجيش الوطني الليبي، وفي سرت بفضل البنيان المرصوص. وهنا أريد أن أشيد بهؤلاء المقاتلين، وفي إطار أن رئيس المجلس الرئاسي قام بكل شيء من طرابلس من أجل الشروع في بناء دولة ليبية تتمتع بمؤسسات فعالة، ولكن الانقسامات السياسية والخصومات العسكرية من شأنها أن تقوض هذه النتائج. وبالتالي في هذا السياق كنا بحاجة إلى انطلاقة جديدة. وهنا أريد أن أحيي عمل الممثل السابق للأمين العام المتحدة السيد مارتين كوبلر، الذي عمل خلال سنة من الزمن من أجل تطبيق اتفاق أسخرات. وهنا أريد أيضا أن نحيي العمل الذي تم من خلال الاتحاد الأوروبي، ولا سيما إيطاليا، ولا سيما من ضمن صديقي جانتيلوني والذي قام بالكثير في هذا المجال. أشكر مصر والجزائر وتونس والإمارات العربية المتحدة والمغرب والاتحاد الأفريقي، كل هؤلاء الذين قاموا بمبادرات متعددة تسير إلى نفس الاتجاه، وفيما تم اعتماده في هذا الإعلان المشترك، أي من أجل المصالحة والسلام. اليوم الرئيس سراج والجنرال حفتر يمكنهما أن يصبحان رمزا للوحدة الوطنية والمصالحة والسلام. وبالتالي وهنا أريد أقول لكما وبصورة رسمية أن شجاعتكما اليوم من خلال حضوركما اليوم ومن خلال الموافقة على هذا الإعلان المشترك هو أمر تاريخي. أي أنتم تجازفون رغم المعارضات، رغم أعمال هذا الطرف أو ذاك، معا ستدخلان في عملية مصالحة وطنية وبناء سلام دائم. خلال هذا اللقاء تعهدتما بطبيعة الحال بوقف إطلاق النار، اللهم في مجال مكافحة الإرهاب. وبالتالي هذه العملية هي عملية وقف إطلاق النار، هي ضرورية من أجل أي تقدم. هذا الاتفاق يسعى إلى التوجه إلى انتخابات في الربيع، بالتالي في إطار اتفاق سخيرات، وبالتالي أيضا من أجل القيام بعمل سياسي شامل يفسح المجال لجميع المجموعات السياسية التي تعمل
من أجل وضع الإطار الدستوري التي ستنبثق عن هذا الإطار الانتخابي، وبالتالي أن السلام والانتخابات والمصالحة يمكن بناؤها عن طريق هذه خارطة الطريق. هذا مهم بالنسبة للشعب الليبي، هذا الشعب الذي يعيش في المعاناة وعدم الاستقرار والمخاطر الإرهابية منذ فترة. هذا الاتفاق مهم جدا أيضا بالنسبة لكل المنطقة، فإن فشلت ليبيا ستفشل كل المنطقة ولا سيما دول الجوار. وهذه العملية هي مهمة أيضا بالنسبة لأوروبا برمتها، لأننا إن لم ننجح في هذه العملية، وإذا نظرنا إلى المخاطر الإرهابية والنتائج المتعلقة بالهجرة، فإن النتائج وتداعيات هذا الأمر سيكون مباشرا على بلداننا. هذه العملية من شأنها أن تؤدي إلى بناء السلام ومكافحة الإرهاب بشكل فعال ومكافحة الإتجار بشكل قوي، أي إذن القضاء على الإتجار بالأسلحة الذي يغذي الإرهاب. وأيضا جنودنا يقومون بمكافحة هؤلاء في إطار عملية برخان. علينا أيضا القضاء على الإتجار بالبشر الذي أيضا يقوم بتغذية الإرهاب من خلال إرسال الآلاف من المهاجرين الذي يقوض المنطقة ويؤثر على أوروبا. ومن يستفيد من كل ذلك؟ المجموعات الإرهابية. أخيرا، إن الإتجار المالي وهو الذي يستفيد منه كل المنظمات الإرهابية، أو فيما يتعلق بالأنشطة النفطية أو كل الأنشطة المالية الأخرى التي تسمح للإرهابيين في مواصلة نشاط في المنطقة. إن التصميم الذي عبرتما عنه اليوم، هذا هو التصميم، هو تصميمنا. أنا أقوم بكل ما يجب من أجل مواكبة جهودكما في إطار عملية المصالحة، ولكن أيضا من أجل مكافحة كل هذه المجموعات الإرهابية بفعالية التي تعمل في الأراضي الليبية والتي تستغل الأوضاع في ليبيا. إن ما يحدث اليوم في ليبيا هو عبارة عن بؤرة تقويض للاستقرار بأوجه مختلفة، وهناك مجموعات إرهابية كالقاعدة وداعش وحركات أخرى تعمل في الشرق الأوسط وفي المناطق الأخرى من أفريقيا، وبالتالي ينبغي اجتثاثها من البلدان من الأراضي الليبية. وبعد ذلك هذه الحركات أيضا تستهدف من استغلال وتسخير الوضع السياسي الغير المستقر لكي تترعرع، وهنا أيضا يجب القيام بذلك من أجل وقف هذه الحركة. إن الاتحاد الأوروبي والشركاء الأوروبيين هم يوافقون على هذه الخطوة، وبالتالي هذا سيترجم على أعمال وأنشطة مختلفة. إن فرنسا ستعمل وتدعم هذه المبادرة وستواكب هذا العمل الذي اعتمدتموه اليوم. تم عمل كثير ولكن بقي الكثير. نحن سنتناقش بالتفصيل بشأن العملية السياسية والانتخابية والعملية الأمنية المتعلقة بمراقبة الأراضي وضبط وسلامة الأراضي، وأيضا على حكومتكم أن تعمل أيضا من أجل فائدة المصالح الليبيين، وبالتالي أن يقع على عاتق الممثل الخاص غسان سلامي الحاضر معنا. سيساعد في الأشهر القادمة جميع الأطراف الفاعلة حتى يعطي اتفاق سقراط كل ثماره حتى إجراء الانتخابات. إن فرنسا وبالتعاون مع الشركاء الأوروبيين ومجلس الأمن وبلدان المنطقة ولا سيما الجامعة العربية والاتحاد الأفريقي كلها ستبقى معبأة من أجل خدمة السلام، وهذا شرط ضروري بالنسبة لنا للأمن الوطني والإقليمي والدولي.
علي هنا أن أقول لكم إن الشعب الليبي يستحق هذا السلام، ونحن مدينون علينا القيام بذلك، والمتوسط والبحر الأبيض المتوسط بحاجة إلى هذا السلام. أريد أن أشكر الرئيس فايز السراج والجنرال خليفة حفتر، أشكركما على هذا الوعد اليوم وهذا الالتزام، وأريد أن أؤكد لكما على التزامنا الكامل بالوقوف إلى جانبكما. سأخذ 3 أسئلة، تفضلوا. سؤال من فرانس 24: استطعت أن تجمع طرفين رئيسيين في هذه الأزمة الليبية، ولكن هناك أطراف أخرى. شرحت بأن هذه العملية هي شاملة بشأن الميليشيات الأخرى. بعد الميليشيات هي تعارض، ولا سيما تلك التي تعارض خليفة حفتر. كيف سترى بعض الميليشيات ولا سيما ميليشيات مصراتة هذا الإعلان؟ هناك شرعية قوية بين يدي السيد سراج، هناك أيضا شرعية عسكرية هي بين يدي المارشال خليفة حفتر. لقد قررا العمل معا، وهذا عمل أساسي منذ اتفاق الصخيرات، وأنا سعيد لذلك. لديهما القدرة من أجل جمع كل أولئك الذين يريدون أن ينخرطوا في هذه العملية السياسية للمصالحة وبناء السلام. هناك بطبيعة الحال معارضات وعداءات في الماضي هما أيضا، وهذا الأمر كان موجودا بينهما، ولكن ارتقى على ذلك على مستوى هذه الفترة التاريخية. الآن من مسؤوليتهما بناء هذا الأمر في إطار اتفاق الصخيرات تحت رعاية الممثل الخاص للأمين العام للأمم المتحدة. إذا لم ينأى أي طرف بنفسه ويبتعد بنفسه عن هذا الاتفاق، فبالتالي سيكون هناك موعد أثناء الانتخابات. كلاهما اتفاقا من أجل تنظيم انتخابات في الربيع القادم، وهناك مجموعات لم ترد أن تدخل في هذه اللعبة السياسية أو في الإجراءات السياسية، وهي موجودة فقط في المفهوم العسكري أو حتى الإرهابي. هذه المجموعات كما تفهمون من خلال تصريحي وإعلاني، نحن سنقوم بمحاربتهم بتصميم كبير جدا. مرحبا. Alors attendez. D'abord, je ne vous entends pas, et apparemment, il y a quelqu'un qui a un micro que j'entends. Alors attendez, madame puis monsieur. توقفي لو سمحتي، لا أسمع، لا أرى من يطرح السؤال. مرحبا، من وكالة الصحافة الفرنسية. شعرنا من إيطاليا نوع من الانزعاج. لماذا لم يتم ضم وإشراك إيطاليا في هذه المبادرة ولا حتى الاتحاد الأوروبي؟ السؤال الثاني: سيد ماكرون تحدث عن عملية انتخابات، هذا الأمر غير موجود في الإعلان. أنا أعتقد بأننا ما نقوم به الآن ربما يستحق أفضل من التعليقات الهامشية. النتائج هي موجودة، تم إشراك كل الشركاء الذين ذكرتهم، لقد اتصلت بهم عدة مرات، وكانت هناك زيارات مباشرة. وزير الخارجية البارحة كان في روما، كان هناك نقاش مع نظيره الإيطالي، تم إعلامهم وتم إشراك إيطاليا بشكل كامل. أنا أشرت بدور صديقي باولو جنتيلوني، وليس هناك أي فارق بين الموقف الفرنسي والموقف الإيطالي. هذا عمل مشترك، وعمل مشترك بالتعاون مع الاتحاد الأوروبي أيضا. هذا من جهة. من جهة أخرى هناك اتفاق من أجل الذهاب إلى الانتخابات في شهر في الربيع القادم. سيادة الرئيس تحدث عن الشرعية العسكرية للمارشال خليفة حفتر. هل هذا يعني بأن المؤسسات العسكرية التي كانت تتعلق بحكومة الوفاق الوطني أصبحت من الماضي؟ هل قوى سيرت والقوى الأخرى
لا تدخل في إطار هذا الإعلان. هذا يعني بأنه هناك إرادة مشتركة للرئيس سراج والمارشال حفتر في العمل معا. هذا العمل يتم في إطار اتفاق الصخيرات، ليس هناك تغيير للاتفاق السياسي الحالي. في النقطة الثامنة من الذاكرة على ما أعتقد يشير إلى عمل مشترك من أجل مصالحة ودمج القوات، توحيد القوات المسلحة، وبالتالي هما ملتزمان في هذا المجال، لأن ما يوحدهما وما يجمعهما بالإضافة إلى إرادة السلام والبناء من أجل الشعب الليبي، هناك أيضا إرادة مشتركة من أجل استيثاث الإرهاب بجميع أشكاله في ليبيا. أشكركم على حسن إصغائكم. أشكر بشكل خاص الرئيس والمارشال. Oh là là, Macron. تابعنا معكم مشاهدينا الكرام مؤتمرا صحفيا من باريس جمع الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون مع قائد الجيش الليبي المشير خليفة حفتر ورئيس الحكومة الليبية فايز السراج، فيما وصفه الرئيس الفرنسي خارطة طريق للمصالحة الوطنية الليبية بدعم من الممثل الجديد لليبيا من الأمم المتحدة السيد غسان سلامة، ورعاية فرنسية للمصالحة الوطنية والتي ستتضمن إجراء انتخابات رئاسية وبرلمانية في أقرب وقت ووقف إطلاق للنار في ليبيا.